ما في بالكم النادي الافريقي شكون يشد؟ هذا يشد، الاخر يشد، او يجي ما شنو؟ كل واحد يقول شنو يشد الافريقي. في الاخر عطاوها سليم الرياحي. هاي يا سيدي، سليم الرياحي عمل campagne نتاعو وبداها بالومضه هذه. شوفك سليم، لا لعب لا، من تو بدا يخدم. هاي تراه تقني، هات ما غادي الصوت. انا اللي الناس الكل تكريكي كيفيا حتى لين كرهوني في البطولة الوطنية. ويانا الجمهور اللي فد من الصياح حتى لين قريب نولي نلعب على الطياح. انا اللي نحب نحترف في برشلونة والريال، يا اخي كليت 3 في ال coupe من عند قصر هلال. وانا اللي فرحت كي جا العتروس، يا اخي طلع ما عندوش فلوس. احنا اللي بدلنا ملاعبية ومدربين، وكل مرة بلاش يتروات خارجين. احنا اللي جمعيتنا تضيع كما يصرفش عليها ابو صبيع. توا قلمنا هو سي سليم ومعاه باش ننساو الواقع لليم. توا البطولة، توا الميركاتو، توا التتروات، توا الانتدابات، توا الالقاب والكؤوس، توا جت الفلوس، توا سي سليم الرياحي في الافريقي. وان شاء الله مش كيف انتخابات التاسيسي توا. شنو ياسر الومضه ذي؟ ان شاء الله تمشي معاك يا سليم.